مفطر وكمان عم تبكي؟ لانه كشفناه انه لاني كشفناك ما انه مفطر عم تبكي؟ والله انا صايم يا بابا. صايم؟ ايه. مرحبا يا حلوين، واحد واحد وحدة وحدة. رمضان كريم عليكم جميعا، طاعتكم مباركة. يا جماعة طبعا هي الحلقة نحن حبينا نعملها بس حتى هيك شوي نحكي لكم شوية أمور عم بتصير معنا بالقناة وخارج القناة. طبعا بس أول شيء حابين نخبركم عن حسابنا الجديد أو قناتنا الجديدة ببرنامج 360 فيوز. طبعا احنا قلنا لكم قبل هالمرة او حكينا لكم عن هذا البرنامج بس ما حكينا بالتفصيل، فبس هلا شوفوا هذا المقطع، شوفوا وبنرجع نحكي. تعال سمي وقف هون. بالايد ولا ايه بالايد يلا. يلا يا اخويا. لا هيك على الارض. ايه هيك على الارض. سمير وقف هون مشان اذا راحت الطابة. يلا عد. 1 2 3 كم وحده؟ 2 4 6. يلا طبقهم بابا. مثل ما شايفين احبابي بنلمس الشاشة وبنحرك كيف ما بدنا. اخواتي بتمنى من كلياتكم تضغطوا على الرابط الموجود بالوصف وتتابعوا قناتنا الجديدة ببرنامج 360 فيوز. بحبكن. مثل ما شفتوا يا جماعة البرنامج عن جد كتير رائع وفيه ميزات كتير حلوة بتختلف كتير عن اليوتيوب. نحن حاليا بقناة أبو رعد يعني قربنا على 1,600,000 أخ وأخت دخيل كلياتكم، بس لساتنا بهداك الحساب بقناتنا الجديدة ببرنامج 360 فيوز 1000 أو 1200 1300. معقول يا جماعة؟ انتوا اخوات أبو رعد بدنا هلا كلياتكم تفوتوا على هذا البرنامج وتدمروه. يعني بدنا حسابنا يصل لأعلى شيء، يعني اخوات أبو رعد الأبطال المدمرين. فادخلوا على هذا البرنامج، طبعا الرابط تحت في الوصف. ادخلوا على هذا البرنامج واثبتوا وجودكم هنيك. طبعا مثل ما شفتوا المقاطع اللي عم تنزل هنيك ما عم تنزل هون، صدقوني يعني بشكل كثير حلو عم نسوي هنيك المقاطع، باعتبار انه عم نصور 360 درجة مثل ما شفتوا. كلها تحديات ومقالب وشغلات كثير حلوة رح تعجبكم كثير. فبدنا اخوات ابو رعد احكي لهم احكي لك كلمة ابو رعد. يا اخواتي روحوا كلكم تابعونا هنيك. ابو رعد انا ما قلت لك هيك قول يا ابني، ما قلت لك هيك قول. يعني اول شيء انا قلت لك نسيت شو قلت لك؟ ما نسيت؟ لا بابا نسيت؟ لا. والله انت الظاهر اليوم مفطر وعم تخبص بالكلام ما عم تعرف تصور. لا بابا انا ماني مفطر، انا صايم. صايم؟ ايه صايم. طيب خلينا نرجع يا جماعة. مثل ما قلنا لكم بتمنى كلياتكم اخوات ابو رعد الابطال المدمرين يروحوا على هذا البرنامج ويشتركوا هنيك عنا. بدنا اياكم تنوروا هنيك الصفحة وانتوا قد وقدود. قول لهم شي كلمة ابو رعد انت. اخواتي روحوا كلكم واشتركوا هنيك عنا. يا ابو رعد نفس الكلمة. ابني نفس الكلمة. انا ما قلت لك قول هيك ابني، ما قلت لك قول هيك ابني. الدنيا رمضان انا صايم ما بدي اقتل معي كثير. تمام؟ انا قلت لك بتقول لهم انه هو شو عم بقول؟ انت شو عم بتقول؟ هو بقول اخواتي روحوا تابعونا هنيك. انت بتقول اخواتي روحوا تابعونا هنيك بابا. هو تقول لهم اصدقائي بتمنى من كلياتكم تروحوا وتتابعوني هنيك. هيك صار نفسك. قول لهم مثل ما قلت لك بابا. انا نسيت شو قلت لهم تبعوني، نسيت والله. الرابط بالوصف، روحوا هنيك عم ننزل شغلات جديدة ايوه هيك قلت لك انا ابو رعد، هيك قلت لك. يعني مفطر. بحماس. لا مفطر هذا اليوم مفطر أكيد. وبخربط وما بتعرف. شفت شلون ما بيصوم ايش بصير فيه؟ بينسى بيخربط. لا بابا انا صايم مالي مفطر. انت صايم؟ ايه صايم. بابا اي طيب انا قلت لك كلمتين ان كلمتين ما بتعرف تقولهم معناتها مفطر، عشان هيك ما بتعرف تحكي. لا مالي مفطر. طيب خلينا نرجع نعيدها يا جماعة. مثل ما قلنا لكم بتمنى من كلياتكم من اخوات ابو رعد فريق المدمرين الابطال يروحوا يتابعونا بحساب 360 فيوز. عن جد يا جماعة برنامج رهيب فيه ميزات كتير جديدة وكتير حلوة، ورح تتمتعوا وانتوا عم تلفوا هيك بالشاشة بدرجة 360 درجة. يعني بتشوفوا المكان كله، بتشوفوا
القفا والوش مثل ما شفتوا بالمقطع. ابو رعد قول لهم كلمه لمتابعينك اخواتك. اخواتي الرابط تحت بالوصف، روحوا كلكم تابعوني. ابو رعد ما قلنا لك قول هيك، نفسها رجعنا أقولها بتعيد نفس وبرجع. الكلام الرابط اللي مفطر انت. ابو رعد بابا انا ايش قلت لك حبيبي؟ انا ايش قلت لك بابا؟ قلت لك بتقول لهم اخواتي دخيل قلكم واحد واحد ووحده وحده، بتمنى من كلياتكم تروحوا وتتابعوا حسابنا ببرنامج 360 فيوز، ننزل لانه فيديوهات جديدة وراح تعجبكم. ايوه هيك ما هيك يا ابني. يلا خلينا نرجع نعيد. بتمنى من كل اخوة ابو رعد يروحوا هذا البرنامج ويشتركوا فيه، تابعونا هنيك يا جماعة. بس والله يا جماعة والله كلام نظامي، البرنامج كل شهر بيوزع هدايا تليفونات ايفون والله العظيم يا جماعة. روحوا واشتركوا تابعونا. وهنيك غير اليوتيوب هنيك كل مقطع بتشوفه بيجيك هدايا، بيجيك الماسات بتجمعهم وممكن تحولهم لشغلات تانية، وبتتواصل مع كل الفنانين وكل النجوم اللي انت بتحبهم او كل المشاهير. عن جد روحوا ما راح تندموا. طبعا معلومات صحيحة والله 100%. ابو رعد قول له لمتابعينك خليه يجوا يشتركوا عنا. اخواتي حبايبي روحوا كلكم اشتركوا هنيك عنا، ايوه عم ننزل شغلات كتير. ابو رعد هيك يا ابني. انا ايش قلت لك؟ ايش قلت لك فهمني؟ انا هيك قلت لك قول. ما قلت نفسها وقطشت كتير يعني. بابا شوف اول شيء بحماس، بدك تقول بحماس تمام. بتشوف شو بدك تقول. اصدقائي بتمنى كلكم تروحوا وتزوروا صفحتنا ببرنامج 360 فيوز، عم ننزل شغلات كتير حلوه وكتير جديده. البرنامج بيقدم كتير هدايا بكل شهر. البرنامج تقدروا تتابعوا 360 درجه على الداير. كمان غير هيك يا جماعه بتقدر تتواصل مع كل يا جماعه بتقدروا تتواصلوا مع كل النجوم الفنانين اللي انتم بتحبوهم بشكل مباشر، تحكوا معهم صوت ويجاوبوكم صوت. هيك احكي بابا. بتمنى من كل اخوة ابو رعد الابطال فريق المدمرين يتابعونا بحسابنا 360 فيوز. قول له لمتابعينك بابا. اخواتي حبايبي روحوا كلكم اشتركوا هنيك، عم ننزل شغلات لك بابا انا قلت لك قول هيك يا ابني، ما قلت لك قول هيك يا ابني. بدنا نخلص الدنيا صيام. انت مفطر بس نحن صايمين. ليش فطرت اليوم؟ كم مرة ما بصير واحد يفطر بدون عذر. اذا مالك مرضان ما بصير تفطر ابني، عيب حرام. ليش فطرت اليوم؟ والله مالي مفطر يا بابا. صايم؟ ايه صايم. لو كنت صايم كنت عرفت قلت الكلام بسرعة مثل ما قلت لك. مفطر. لا بقى تفطر اخر اليوم. اليوم اخر يوم تفطر فيه الا بعذر. فهمت؟ ليش يا أفطر؟ بابا كان والله يشرب انا صايم، تسويتي؟ والله انا صايم. انت صايم؟ ايه لك ابني الصايم بيعرف يحكي. انت عم تغربط وبتتلاسم بالكلام. صايم. خلينا نرجع يلا كل ده على نقطة التصوير. يا جماعة بتمنى من كلياتكم تروحوا تشتركوا ببرنامجنا 360 فيوز. ابو رعد قول لهم لمتابعينك. اخواتي روحوا كلكم اشتركوا هنيك، عم ننزل شغلات ابو كتير رعد كتير. ابو رعد حسبنا الله ونعم الوكيل. لك ابني اول شيء ما هيك انا قلت لك غير كلام. هي اول شيء. ثاني شيء الحماس. طلع مفطر. طلع مد لسانك. طلع شلون؟ مفطر. كون انا جوعان. كم مرة قلت لك ما تفطر؟ كم مرة قلت لك ما تفطر؟ ما تفطر. حرام ابني حرام. والله يا بابا انا مالي مفطر. لا مفطر. ابو رعد حمودة. حمودة ليش عم تبكي؟ شفت شلون انت مفترض عم تبكي؟ ليش عم تبكي؟ ده مفطر وكمان عم تبكي؟ لانه كشفنا انه لاني كشفناك ما انه مفطر عم تبكي؟ والله انا صايم يا بابا. صايم؟ ايه متأكد انه صايم؟ والله انا صايم.
عن جد؟ عن جد؟ اي بعرف بابا. عم يسوي فيك مقلب هيك صغير صغير. ابو رعد عن جد يا جماعه، ابو رعد ما بيفطر ابدا. يعني انا احيانا بقول له بابا عفوا انه جسمك ضعيف، افطار يوم وصوم يوم. بقول لي ماشي بابا. ثاني يوم صار بقول له بابا بدك تصوم ولا بدك تفطر؟ بقول لي لا بدي اصوم ان شاء الله اليوم، لاني ما بقي شيء للاذان وكذا. فابو رعد بطل، انا بعرف انه بطل، بس حبينا نعمل هيك مقلب صغير معه، مقلب للصيام. فاكيد حبيبي بعرف انه انت ما بتفطر وانت شطور. يلا بساعد معك، بساعد معك هالمره بشكل جدي. يلا شطور. هلا عن جد يا جماعه المعلومات كلها قلناها عن برنامج 360 فيوز، عن جد نظاميه. بتمنى من كلياتكم تروحوا تشتركوا هنيك وتدعمونا هنيك. والله المقاطع اللي عم ننزلها هنيك مقاطع حلوه، وما عم ننزلها هون بقناه اليوتيوب ابدا. مقاطع هيك حماسيه وكذا بتناسب هذاك الجو، لاني قلت لكم 360 درجه بدك تفتل هيك وتدور بالمكان كله. طبعا مثل ما شفتوا فرجيناكم المقطع. بالنسبه للحماية والكنة يا جماعه، هلا في عنا نحن اقتراح. طبعا نحن عم نصور هلا حاليا حلقه جديده من حماية والكنة. بس يا جماعه اول شيء الدنيا رمضان، انتوا عم تقولنا ليش عم تتاخروا وعم تتاخروا؟ الدنيا رمضان اول شيء، وثاني شيء مثل ما شفتوا ابو رعد يعني عم نصور كثير شغلات. وحماية والكنة عن جد تصويره متعب جدا. فبدنا نساوي اقتراح، شو رايكم ننهي هذا المسلسل حماية والكنة ونساوي مسلسل حماية والكنة بس كلياتنا نشارك فيه، شيء نشيل كتف عن ابو رعد، يعني ما يكون انه لحاله عم يساوي المسلسل. طبعا ابو رعد رح يكون فيه ورح ياخذ كمان اكثر من شخصيه، بس نحن الكبار رح نشاركه كمان مسلسل حماية والكنة بس بشكل جديد، بقصص جديده، يكون فيه كبار، يكون فيه صبايا معنا، كذا شخص نجيبهم، نستضيف اخوتنا اليوتيوبر كمان المعروفين اللي بتحبون انتم. المهم نعمل شيء جديد بالقناه. شو رايكم؟ حبينا نحن بس ناخذ رايكم بهذا المقطع. طبعا هذا المقطع كله بس حتى جد حتى ناخذ رايكم ونعمل هالمقلب الصغير بابو رعد. فاكتبوا لنا بالتعليقات، او بالاحرى بتعرفوا اليوتيوب بيوقف لنا التعليقات، رح اعمل منشور وقت بينزل هذا المقطع. كتبوا لنا بالتعليقات نعمل هذا الشيء ولا لا. طبعا نحن مثل ما انتم بتقولوا نحن رح نعمل. صدقوني المسلسل الكبار اللي رح نعمله للحماية والكنة صدقوني رح يعجبكم كتير، وكوميدي كتير، فيه شغلات كتير حلوه. وطبعا ابو رعد فيه كمان رح ياخذ كذا شخصيه، بس اهم شيء انه كلياتنا معه، شيء ما يتحمل كل المسؤوليه المسلسل على كتافه. عن جد شيء متعب يا جماعه، والله شيء متعب. فبتمنى منكم هذا الطلب اخواتي، انه تراعوا شوي ابو رعد، اللي بيحب ابو رعد يراعي شوي ويوافقنا هذا الرأي. طبعا قلت لكم هي قناتكم، انتم شو بتحبوا نحن رح نعمل. تمام يا جماعة؟ مشان ما نطول المقطع كثير، لاني يمكن طال المقطع كثير. بتمنى من كل اخوة ابو رعد ينزل على الرابط ويروحوا على قناتنا ب 360 فيوز، برنامج 360 فيوز. طبعا هو مثل اليوتيوب بتلاقي كثير مقاطع فيه يعني شغلات كثير حلوة. طبعا نحن لحالنا، نحن السوريين فقط بهذا البرنامج، نحن وأنس وأصالة بما انه هن كمان سوريين، فقط نحن السوريين بهذا البرنامج. بجوز بالايام الثانيه يجيبوا باقي اليوتيوبر الله اعلم، بس حاليا شركه ديوان حكت معنا وساوت معنا عقد الحمد لله بهذا البرنامج. اتمنى من كلياتكم اخوه ابو رعد الابطال روحوا، صار لناها كثير. فيا جماعه جد لا تخجلونا، بدنا نشوف محبين ابو رعد قديش راح يوصلوا بهذا البرنامج. تمام يا جماعه؟ وبس هيك، ورمضانكم كريم، شفناكم بخير يا رب دايما نشوفكم بخير. سلام. رعد ادعى مني بابا ماشي؟ تمام؟ كفك.